بسم الله الرحمن الرحيم. ولينا لهنا في la deuxième vidéo هذه باش نكملوا la robe. لهنا برك رايحين نواسيو، نعطي لكم les mesures تاع la robe à partir من l'empiècement اللي واسينا. راكم تشوفوا لهنا كيلو شحال كاين لهنا 30 سنتيمتر، 30. لهنا خلصنا l'empiècement تاعنا كما راكم تشوفوا، واسينا un carré. نقول لكم لهنا à peu près لهنا ب les rangs شحال واسينا. كي نحسبوا هذوك les barres نتاع point de mousse نلقاو عندنا 10، يعني واسينا 20 rangs. 20 rangs على بالكم ال point de mousse chaque barre فيها 2 rangs. نواسيو لهنا، نبداو نواسيو les diminutions نتاع les emmanchures، نواسيو 3 mailles à l'endroit، نواسيو une maille à l'envers هي تاع la maille perlée اللي موالفين نواسيو، نواسيو deux mailles ensemble، زوج تاع les mailles مع بعض. On tourne le travail، ندورو الخدمة نتاعنا، نواسيو la maille lisière، ما نسجوش la première maille، نواسيو la maille perlée كيما واسينا نتاع la robe كي راهم يبانونا كيما شغل les pinces، toujours نواسيو في نكملو في هذيك la maille perlée. راكم تشوفوا ننسجوها لداخل la maille لتحت ماشي مع les aiguilles. نكملو les 3 dernières mailles نكملوهم à l'endroit، يعني point de mousse. نزيدو ندورو العمل. لهنا رانا في le deuxième rang، السطر الثاني، نواسيو un surjet simple، la première maille ما ننسجوهاش، ونواسيو deux mailles endroit، une maille envers اللي هي تاع la maille perlée، نواسيو la deuxième diminution تاعنا، نواسيو هنايا زوج تاع les mailles مع بعض، la maille اللي بقات لنا، ونزيدو نواسيو une maille من هذوك les mailles اللي خلينا في l'aiguille gauche. On tourne le travail. La première ما ننسجوهاش، c'est une maille lisière. نواسيو une maille perlée. شوفوا نواسيو ال brin تاعنا، نواسيو 3 mailles à l'envers، ندورو لهنا sur le quatrième rang sur l'endroit du travail، يعني الخدمة اللي تكون القدام. 3 mailles à l'endroit، une maille à l'envers، deux mailles ensemble. La maille اللي بقات لنا نزيدو نواسيو une autre maille نرفدوها من l'aiguille تاع les mailles en attente. دوك هنا عندنا 4 diminutions، عندنا 3 diminutions، هنا عندنا 3 diminutions. نكملو كيف كيف، ننسجو normal كيما راهم يبانو لنا les mailles. نزيدو لهنا عندنا la dernière diminution تاعنا اللي نواسيوها من قبل. انا من بعد مازال نكملو نواسيو les diminutions باش خلاص هنايا c'est le dernier tour، dernier rang اللي ندورو العمل à chaque fois. نزيدو deux mailles ensemble، هنا عندنا 4 تاع les diminutions 4، donc نكملو sur toutes les mailles ننسجوهم à l'endroit، كامل ال rang نواسيوه à l'endroit. لهنا نواسيو les diminutions نتاع ال côté الاخر، واسينا ال côté droit donc نواسيو côté gauche. هنايا une maille lisière، نواسيو deux mailles à l'endroit، نواسيو deux mailles ensemble. La première maille ما نسجوهاش. La deuxième نواسيوها à l'envers ونكملو les mailles à l'endroit. لهنا les diminutions تاعنا اللي نواسيوهم sur le côté intérieur اللي يكون من الداخل، خاطرنا في ال côté gauche تاع اليسرى ما نقدروش نواسيو les diminutions على اليمنى القدام، donc نواسيو les diminutions ال côté تاع الداخل تاع la robe. لهنا عندنا la maille perlée هذيك تاعنا نواسيو لهنا deux mailles ensemble، نواسيو deux mailles ensemble. هنايا ما تنساوش انا لهنا في الجهه نتاع اليسار un surjet simple، ما نسجوش la première maille، la deuxième هذيك نتاع la maille perlée، نكملو نسجو les mailles à l'endroit، نقصو le même nombre de mailles اللي كيما نقصنا ال côté droit نقصو le côté gauche. La maille اللي بقات لنا نزيدو une maille من les mailles en attente نطيحو مع بعض. نحسبو ونشوفو لازم يبقاو لنا les mailles كيف كيف، نشوف نتاكد ولا ما غلطتش في الحساب. Maille perlée deux mailles ensemble، هذه la dernière maille، les dernières mailles ensemble لين باش نقلبو ال travail نكملو على les mailles اللي بقاو لنا كامل نسجوهم. Comme elles se présentent كيما راهم يبانو نسجوهم les mailles perlées و le carré هذاك اللي هو لهنا نسجو ال côté اللي من الداخل نسجوه à l'envers. Voilà هنا خلصنا درك ما نزيدوش ندورو، نكملو les diminutions تاعنا de chaque côté، نكملو نقصو بصح الخطر ما نكملو السطر نتاعنا كامل. Une maille lisière ونسجو deux mailles à l'endroit، une maille à l'envers نتاع la maille perlée. لهنا نزيدو نواسيو les diminutions، نقصو de chaque côté كيما كنا نقصو la première fois نكملو نقصو وشنو هو نكملو نسجو على السطر كامل نكملوه. لهنا مع السطر مع الاخر les mailles اللي بقاو لنا نكملو السطر نتاعنا ونبقاو toujours نواسيو les diminutions تاعنا، يعني نقصو les mailles كيما كنا نقصو. La maille perlée, deux mailles ensemble، نفدو زوج مع بعض تولينا وحده، نكملو comme les mailles se présentent كيما يبانو لنا les mailles ننسجوه. حتى نخلصو السطر نتاعنا. ندورو ونكملو. راكم لاحظتوا انايا نرفد la maille lisière نتاعي كي شغل راح ننسجها à l'envers، بصح انا نرفدها بلا ما ننسجها باش هكذاك تجي الحاشية تجي شابه خير. La lisière تاعنا تجي شابه خير ملي كنت تنسجوها à l'endroit ولا ترفدوها à l'endroit، تجي محلولة. نكملو toujours رانا في les diminutions. انا هنا مع السطر الاخر la fin du rang. شوفوا لهنا كيفاش toujours يبدا يبانو هذوك les mailles perlées. Deux mailles à l'endroit, une maille perlée, deux mailles ensemble. نكملو la maille perlée تاعنا لحقنا لها. لهنا درك نوليو هذوك ال carré اللي كنا نسجوه à l'envers من اللورا و à l'endroit القدام نسجوه بال point de mousse. Ça y est نزيد باش درك هنايا كامل نواسيو la bordure تاعنا تاع الرقبة، نواسيوها بال point de mousse باش نحيو les mailles، نطيحو les mailles. انا دوك انا نواسيو point de mousse، ماشي هذا السطر اللي بدينا فيه. راكم حسبتوا شحال واسينا les diminutions. السطر هذا الاخر نواسيوه بال point de mousse. كيبقاو لنا 12 mailles، 12 mailles de chaque côté. لهنا اللي نبداو نواسيو le point de mousse في le carré اللي بقى لنا. شوفوا كيفاش يتبان le premier rang تاع ال point de mousse اللي واسيناه. نكملو نسجو، نشوفو نسجو à peu près 6 rangs نتاع ال point de mousse ونطيحو les mailles centrales. انا واسينا ما يبانو لنا 3 barres de point de mousse، يعني اللي حب يقول chaque barre فيها 2 rangs، 2 4 6، يعني 6 rangs اللي واسينا. لهنا راكم تشوفوا اللي واسينا le point de point perlé كيفاش هو يبان. لهنا دوك نطيحو les mailles centrales تاع الرقبة. نكملو نسجو كيما راهم يبانونا les mailles. La maille perlée تاعنا نزيدو ننسجو لهنايا، نحيو من ال carré central اللي واسيناه، نحيو 3 mailles de chaque côté، و les mailles اللي بقاو لنا في النص نطيحوهم. نزيدو نحيو منا ومنا à partir وين كان l'anneau marqueur، يعني نطيحو 12 mailles، les 12 mailles centrales نطيحوهم. Et la dernière maille. Voilà هنايا خلاص طيحنا les mailles تاعنا. دوك نكملو ننسجو les mailles اللي بقاونا en même temps نواسيو les diminutions، مازال نزيدو نواسيو les diminutions تاعنا. لهنا من après هذيك la maille perlée نواسيو deux mailles à l'endroit ال côté تاع الرقبه. خلاص هنا ما نزيدوش نواسيو ال côté نتاع les emmanchures، les diminutions نبدلو درك نواسيو من ال côté تاع الرقبه، mais نكملو نسجو كيف كيف كيما ما يبانو les mailles. هذيك la maille perlée toujours نسجوها la maille perlée. ولينا côté للداخل. نحب نأكد لكم برك على les diminutions اللي نواسيو ال côté نتاع الرقبة. نواسيو لهنا un serge une maille lisière، deux mailles à l'endroit، نواسيو la maille perlée تاعنا اللي هي à l'envers، نواسيو لهنا la deuxième diminution، la deuxième diminution هنا نقصو les deux mailles تاعنا مع بعض ونكملو les mailles كيما راهم يبانو. لهنا sur l'endroit du travail نواسيو les diminutions تاعنا. Toujours avec la maille à l'envers تاع la maille perlée نواسيو قدامها la diminution هذيك تاع deux mailles ensemble. خلصنا لهنا ال côté gauche، خليت لكم يعني وين حبسنا لهنا les diminutions تاعنا. نكملو sur les dix mailles اللي بقاولنا 10 نكملوهم ومن بعد tout droit حتى نخلصو la bretelle تاعنا. راكم تشوفوا لهنا ومن بعد راني نعطي لكم القيس. عامله هنا كيفاش تشوفوا واش زدنا يبانو كيفاش نواسيهم لهنا les mailles اللي بقاونا نواسيهم في المساك، مساك صغير normal ولا خيط هكذا، باش نخيطو les mailles maille par maille، ما نطيحوش les mailles ضربه واحده. انا نحب نخليهم هكذا في المساك باش نخيط maille par maille تجي الخياطه شابه، ما يبانش كلي شغل مخيطه مع بعض la robe. لهنا برك نعطي لكم une petite astuce. لهنا نرفدو la dernière la première maille اللي طيحناها، كي طيحنا عليها هذوك les 12 mailles، la première maille اللي طيحناها نرفدوها ونردوها فوق pardon نردوها فوق les aiguilles، ننسجو مع بعض من بعد باش ما يباناش ال défaut نتاع كي حرفنا la robe ما يبانش، تبان كي منسوجه ضربه واحده. من بعد راكم تشوفوا كيفاش هادو les astuces لازم العبد تتعلموهم، يعني ماشي n'importe ما يعطيوهم لكمش les astuces هادو. لهنا نسجو هادوك la maille اللي رفدناها و la maille اللي كان في l'aiguille نسجوه مع بعض تولي لنا une maille normale، وننسجو لهنا les mailles تاعنا كيما راهم يبانو la maille perlée كيما واسينا لهنا ال côté. نتاع الرقبة، نحرفو ثاني كيف كيف من ال côté تاع الرقبة، نواسيو deux mailles ensemble، نطيحو زوج تاع les mailles مع بعض، نكملو نسيجه نتاعنا normal. نشتو كيما راهم يبانو لنا les mailles. تسمى يعني سهلة، وشو تردوا بالكم برك في هذا les détails، sinon c'est une robe qui est très facile. Le point اللي واسيناه كامل ساهل. عندنا لهنا في le deuxième rang. ال côté تاع la robe من برا، لحقنا لهنا مع الرقبة، نحيو nos marqueurs، نواسيو la maille تاعنا perlée à l'envers، ويبقاونا toujours يبقاونا 3 mailles نكملو بهم. كما لاحظتوا لهنا بقاونا 3 mailles sur le côté gauche، 3 mailles sur le تسمى 3 mailles sur le côté emmanchure، 3 mailles sur le côté تاع الرقبة. الخيط هذا من بعد راني ندخلو بالبرا entre les mailles باش ما يبانش. ال maille perlée نواسيو لهنا deux mailles ensemble côté encolure. خلاص côté emmanchure حبسنا، نكملو كيما واسينا ال côté الاخر، نكونو نكملو هكذا كيف كيف. لا راني غلطت برك، واسيتها نسقم la maille perlée تاعي. Voilà c'est bon. Voilà لحقنا مع les emmanchures. لهنا ما نعرفكم تسمعوا لهنا في السردوك تاع les voisins. نكملو كيما واسينا ال côté gauche. شوفوا لهنا هاد les détails كامل اللي راهم يبانو، هذا واللي عطى ال charme تاع la robe تاعنا، معمر ب les détails mais سهلة. نكملو l'autre côté، شوف كيفاش يبانو. C'est une très belle robe classe. Voilà دوك لهنا نواسيو مع بعض هذا الظهر، بصح ما نواسيوش لخاطر واسينا كيف كيف، نواسيو كيما واسينا le devant، واسينا للقدام، نواسيو le dos. هنا وشنو برك كي نلحقو لهنا les diminutions اللي واسينا ثاني كيف كيف، نروحو ونجيو مع ال dernier rang نزيدو نكملو، نروحو حتى la fin كيما واسينا القدام كيف كيف. واش هو ما نكملوش les diminutions كيما واسينا الفوق خلاص، مع ال côté devant واسينا مع الرقبة وزدنا هبطنا نقصنا شوية منا ومنا. Le dos نخليوه هكذا وما نواسيوش هذاك le petit carré هذاك، نخليوه simple. نكملو directement طول طول. نعطيكم لهنا القيس نتاع la robe. لهنا وصلنا حتى تحريفه نتاع الرقبه، عندنا 34 سنتيمتر، 34 سنتيمتر تاع la longueur de la robe. الطول تاع la robe كامله فيها 34، يعني حتى للرقبه، حتى منين رايحين نحرفوا الرقبه. نكملو درك وها côté باش نحرفو نواسيو كيما لازم نسيباريو الخدمه تاعنا. لازم يبقاو لنا 12 mailles de chaque côté، كي نحرفو خلاص يبقاو لنا 12 mailles. نحيو les mailles كي نواسيوهم deux deux، نواسيو 3 mailles، نواسيو هذيك la maille à l'envers تاع la maille perlée. نكملو نواسيو 10 mailles، 10 اللي نخليو ما ننسجوهمش. ولهنا نبداو نطيحو ال côté encolure، les mailles centrales هذوك تاع النص نطيحوهم كامل نتاع الرقبه. نطيحو les mailles supplémentaires، ما ننشقوش، ما راحت الكلمه، ما faut pas نسيريو les mailles الخيط، ما تشنقوش الخيط. Donc كيما قلت لكم نخليو de chaque côté 10 mailles، نخليو 10 تاع les mailles منا 10 منا. وبلا ما ننسى toujours هذيك la maille perlée نكملو حتى نخلصو la robe. Donc نكملو ال côté وحدو ال côté الاخر وحدو، نقيسو على حسب le devant، نرفدو ال devant تاعنا نقيسوه نحطوها قدامنا ولا نرفدو ال mètre ruban. و déjà نعطيت لكم الطول شحال فيها. وما نطيحوش les mailles bien sûr، نخليهم في l'aiguille. وباش كي نخيط نرفدو ال côté تاع القدام نطيحو les mailles مع بعض ولو لي نخيطوهم حنايا. دوك نوريكم la méthode كيفاش تخيطو ب les aiguilles بلا ما ترفدو البرا وتخيطو، تجي الخياطه شابه ما تبانش بلي راهو مخيط. كي تشوفوا هكذا ما يبانش بلي كاينه la couture. نطيحو les mailles deux par deux كيف كيف، نرفدو une maille، هذوك les mailles اللي كانوا في المسك ترفدوهم تحطوهم في l'aiguille bien sûr. كيما واسيت انا لهنا نحيتهم من المساك حطيتهم في l'aiguille، و l'aiguille الاخرى اللي كان فيها déjà les mailles نتاع le côté le dos نطيحوهم deux par deux. نرفدو une maille من chaque aiguille، نرفدو une maille، نرفدو une maille la première aiguille ما نسجوهاش وما نطيحوهاش، نزيدو نرفدو une autre maille من l'autre aiguille ونطيحوهم مع بعض. يعني سهل. و toujours نقول لكم il faut pas serrer les mailles. Voilà كيفاش تواسيو سهل. وهذه اعتمدوها كامل واسيو sur même les pulls تاع الكبار مليح تخيطو هكذا ما يجيش هذاك ال bourrelet في النص، تجي الخياطه bien finie. نجبدو وحده منا وحده منا. Sinon ما قدرتوش تواسيو هكذا، ترفدو la maille، la première maille، تحطوها في l'aiguille الاخرى وتنسجوهم تطيحو في زوج مع بعض، تزيدو ترفدو هذيك الاخرى تحطوها عليهم. Hop، انا نسيت ما حطيتش هذيك la première maille. Voilà، انا je me suis rendu compte بلي ما طيحتش la première maille على la deuxième. نكمل نطيحو هذيك la maille déjà اللي حطيتها فوق l'aiguille، نطيحو toujours deux par deux. شوفوا نتوما كيفاش يجيكم ساهل، حبيتو تواسيو هكذا كيما راني نوري لكم، ولا حبيتو تواسي كيما انا déjà نواسي. انا je préfère la première méthode، موالفه انا نواسي هكذا كيجيني ساهل خير. Voilà، تواسيو راكم تشوفوا كيفاش نوريكم très bien. نواسيو une boucle، نخليو هذيك la maille هذيك ندخلو فيها الخيط ونجبدو نشنقو، نواسيو un nœud et on coupe le fil، نسقمو نجبدو الخيوط من هنا. Voilà، شوفوا الخيطه كيفاش تجي نظيفة متحوفه وما توجعش en même temps. دوك انايا الخيوط هذو كاملين راهم خارجين هكذا، ندخلهم بالبرا، ترفدوا البرا وتنظفوا العمل تاعكم complètement. نوريكم لهنا كيفاش نخيطوا la robe، وتبعوا حتى la vidéo الاخر باش تشوفوا كيفاش نخيط la robe، يعني تستفيدوا. Voilà، لهنا نواسيو une petite broderie. عندي لهنا la laine كانت déjà بقات لي، نواسي هذا نجيب لنا كي شغل الدودات. نواسي معكم وحده صغيرة، وانتم راكم شاطرين في la broderie خير مني، تواسيو واش حبيتو. انا برك لهنا عندي هاد la laine dégradée، حبيت نحي برك هذاك le mauve، la couleur الاخرى اللي فيها ما نواسيهاش، نحيه نواسي برك juste واش حقيت. Le mauve مع le rose يجي مليح، ولازم تواسيو البرا رقيقه en même temps تاع la laine كيما هادو les rouges هادو ماهمش مليح يعني باش تواسيو بهم la broderie هادي، تخيطو بهم بصح la broderie non. Donc انا نرفد un bout de fil، je vais l'enfiler، نواسي في البرا، نوريكم كيفاش نواسي. بصح نتوما واسيو واش حبيتو، حبيتو تواسيو les perles، حبيتو تواسيوها هذوك اللي يتباعو تاع l'organza، تواسيو n'importe quoi، les petites fleurettes هذوك ما يتباعو واجدين تحطوهم، حبيتو تخليو normal. انا juste نعطيلكم هكذا des idées، وكل واحد يواسي واش يحب. انا برك ما تواسيوش un nœud، خليو برك هكذاك، زيدو برك عاودو النفده معاها، خلاص هو يتربط ما يتنحاش. Déjà هذا c'est un، ماشي حتى تعقدوا الخيط. Donc لهنا نواسيو هو شنو هو، تقيسو à peu près les mailles اللي تواسيو باش تجي كيف كيف، ما تجيش وحده كبيرة وحده صغيرة. دوروا même كي تدوروا الخيط تحسبوا تواسيو le même nombre de tours اللي فوق البرا اللي واسيتو. هذا برك انا باش نقول لكم تردوا بالكم ماشي تواسيو. دورو برك، même لازم تدورو، تحسبوا شحال من tour اللي واسيتو باش يجيو كامل كيف كيف. ولا واسيتو la broderie ولا لازم تواسيو من قبل تكملوا تخيطوا la robe باش يجيكم ساهل. كي تخيطوا تبلعوا complètement la robe يجيكم شوية صعيب. Toujours نواسيوها في le même point منين خرجنا البرا. انا ما واسيت un dessin، ما واسيت برك à peu près. نتوما حبيتو تواسيو un dessin وتواسيو عليه بال crayon برك. لا نشوف ولا نزيد ولا ما نزيدش. لهنا دوك نخيطو la robe، يعني الفتانه l'aiguille الاخرى نخيط بها، خيطو avec n'importe quelle aiguille، لازم تكون تاع شوية برك هذيك العين تاعها محلولة باش تقدروا تدخلوا la laine. وشوفوا واش نخيطو. لهنا نخيطو maille par maille، تجيكم الخياطة نظيفة وتكون مخيطه solide، ماشي كاين الاخرين نخيطو ينفدو برك هكذاك n'importe comment، ما يتبعوش les mailles. لازم نتوما كي تخيطو تبعو la maille، ولازم تكون les deux côtés متقابلين سوا سوا، ماشي un côté يجيكم شنو من بعد تولي تجبدو ال travail هذاك ما يجيش شباب. شفت انايا الناس ينسجو كامل، mais مع la couture واسيو un travail bâclé ما يجيش même pas شابه هذيك الخياطة هذيك، لازم تبعو نفده بنفده. دوك نوري لكم لهنا خاطرش قاعد فيها le point ماشي كيف كيف كيما نسجو، وين كان le point de mousse تجيكم الخياطة invisible ما تبانش خلاص بلي la robe مخيطه. ودوك نتوما تشوفوا وتحكموا. هاد les astuces هادو اللي نعطيلكم واحد ما يعطيلكم، يقولوا لكم mais هكذا برك passager. يعني نعطيلكم انايا les astuces اللي لازم تخليهم في راسكم تتعلموهم. وهاد les astuces هادو واحد يكتسبهم ما تتعلموهمش، يقول لكم تخيطوا كامل il faut faire la couture et tout mais sans plus. شوفوا انايا voilà ردوا بالكم شوفوا كيفاش نخيط، تجي الخياطة متقونه. هنا كي توصلوا لل point وين كان la première barre de point de mousse لازم تشوفوا ثاني كيف كيف تحطوا هذه على هذه، يجي الموديل هذاك كامل، ما يجيكمش الموديل شوية طالع على ال côté الاخر. كان حبيت نوري لكم كيفاش نكملوا نخيطوا la robe، تبعوا وتشوفوا. ولاش نتوما الخياطة برك سهلة، الخياطة c'est pas la peine نشوف كيفاش نخيط، non مليح تشوفوا. كان الخياطة والخياطه لحقنا لهنا وين ال point de mousse هذاك، شوفوا كيفاش تبان، يبانوا les mailles واقفين. نتوما كي باش تخيطوا la robe ما ترفدوش la maille complète، ترفدوا les deux fils اللي متقابلين côté intérieur، ماشي اللي ال côté الخيوط اللي خارجين منه منا. راكم تلاحظوا لهنا مانيش نرفد la maille كامله، un seul fil اللي نرفد de chaque côté، ال fil اللي يكون داخل ماشي الخيط اللي يكون برا. شوفوا كيفاش راني نواسي، ردوا بالكم، يعني هذه الملاحظة هامة. شوفوا لهنا تخرج لكم الخياطة invisible، on dirait pas تخيطت بالبرة والخيط. تكملوا les deux côtés. Donc les mesures totales 42 سنتيمتر الطول كامل نتاع la robe. شوفوا la couture est-ce que يبان بلي كمخيط، ça fait partie de la garniture، les détails نتاع la robe. انا la robe هنايا خلصتها، زدت لها برك quelques كيش جاوني كي شغل les perles. ان شاء الله تكون عجبتكم la robe هذه. في امان الله.